وبشركم ببشارة نبيكم صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا من الجنة كلما غدا راح. وبشركم يا من حضر تحية الصلاة ويبقى على الغاية الوجيزة باستماع كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم ببشارة نبيكم صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: ثلاثة بموعد الله. رجل خرج إلى بيته وسلم على أهله، وفي رواية خرج حاجا إلى بيته الحرام. ورجل خرج إلى مسجد من مساجد الله. خروجكم هذا وأنتم بموعد الله، وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم. أيها الأحبة، يوم نتحدث عن موضوع وعن خلق كريم بنا أن نتدارسه وأن نذكره في مجالسنا وأن نذكره لأبنائنا وأن نذكره أيضا بقراءتنا، وهو العفو وإقامة الأعذار. وهذا من أعظم الأخلاق، سيما أن العفو هو الله وهو اسم من أسمائه، والله سبحانه وتعالى ينادي على رؤوس الخلائق يوم القيامة يوم أن يجتمع الناس في الأعصار. منذ خلق الله نوح عليه السلام إلى أن تكون الساعة، ثم يقول: أين العابدون؟ فينبعثون يربط الناس وينبغي الناس. ما كان يقول أحد أن هؤلاء سوف يدعون على رؤوس الخلائق ويقال: أين العابدون؟ عفوت عنكم. ثم يؤتي اعتراضهم كما قالوا باعتراض الناس. لا أدل على حبيبنا صلى الله عليه وسلم خرج بدعوته في مكة، لم تألف تلك القلوب كما لم تألف تلك الجبال تلك الدعوة، فصدوه صلى الله عليه وسلم وقالوا وهجروا أصحابه وطردوا وقالوا بنات وحصروه في الشعب 3 سنوات حتى يقول سعد رسول الله أني أمر إلى شهادة النبي صلى الله عليه وسلم وقد خرج منها الدم بكثرة مما أكل من أوراق الشجر. ثم وضع الساعة رحمه الله والمسجد ورسوله صلى الله عليه وسلم على رأسه، ثم يأتي أبو جهل ويقسم أن يرضى خاصه بحجر لينهي هذه الدعوة. مثل سمية وياسر أمام قريش، وعذب بلال في رمضان وفي بطحاء قريش. النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى الطائف ليتلمس بدعوته، لكنه وجد من أبناء عبد العزيز الصدود سببوا به الصبية، وقالوا صلى الله عليه وسلم: قد سال الدم من كلمه الآن يأتي خرج مهموما ومهموما، ثم وصل إلى قلب الملاذ. وانظروا هذه الأشياء التي ذكرت في أهليته صلى الله عليه وسلم. نوح عليه السلام دعا على قومه، وموسى دعا على قومه، ولوط دعا على قومه، وصالح دعا على قومه. الأنبياء دعوا على أقوامهم. جاء الفرج، جاء جبريل الذي قال الأمر اللوطية بجزء جناح 6 أجناح، قال 9 قرى من قرى لوط فيها الجبال وفيها الأمطار وفيها الحجار وفيها الأشجار وفيها البهائم، قلبها جعل أعليها أسفلها ومخر وجيب الخام. جاءه وسلم عليه وقال: هذا ملك الجبال، مره بما تريد. فسلم عليه ملك الجبال. الآن الانتصار للنفس، وأي واحد منا ينتصر لنفسه. قال له بعد أن سلم عليه: قل فانظر بالأخشبين عليه جبل أبي قبيس وجبل خندق في مكة، جبلان عظيمان متقابلان لو أراهما لانتهى عنه، لكنه استحضر الصالحين، استحضر فبما رحمة من الله انت لهم، ولو كنت فضلا غليظ القلب لانفضوا من حولك
كما قال عثرة أخيها قال الله عثرته على رؤوس الخلائق، ثم قال لا لعله أن يخرج من أصلابه من يحمل الله ورسوله. خرج خالد وخرج صفوان وخرج الوليد بن عقبة بن أبي معيط، خرج عكرمة بن أبي جهل. النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يريد إلا أن قال ركابهم من النار، فتح الله على أيدي هؤلاء التي كانت بسبب ذلك العمل وإقالة العذر وأيضا النظرة الغربية والأمل العظيم جدا بنظرته صلى الله عليه وسلم. ثم يأتون في أحد ويقف على 70 من أصحابه على رأسهم حمزة قد جدع عنفه وقد قطع أذنه وقد أكرت بطنه وقد أخرجت جلده وقد بكى صلى الله عليه وسلم ويروي عنه. ثم يأتون إليه ويقولون ادع على قريش، فيرفع يديه وقد ظنوا أنه قد هلك، فيقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. صلى الله عليه وسلم يعود بعد سنوات من أمر من مكة ويقف على الحزورة ويقول والله لم يجدنا حق البقاء العالم ولو أن أهل أخرجوا المخرج، وتخيل أن يدخل من أرضه ومنشأه وأيضا المكان الذي ترعى فيه مع أعمامه وجده وأمه والجبال والأودية والبيت الحرام تعلم قلبه به، ومع ذلك بعدما سنوات يعود إلى مكة ويدخل حاضر من البلدان إلى أهل مكة أن النبي صلى الله عليه وسلم يريد غزوه. هذه خلال القرآن يأتي جبريل فيخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك الوحي بأن حاضر قد كتب كتابا وأعطى ضعينا وأقرأ وأنها في روضة خاصة، فأمر عليا وأمر الزبير بأن يلحق بها، فلحق بها وحاول علي أن تعطيه الكتاب وأنكرت حتى أقسم عليها، وعلي إذا أقسم فر منه الأعداء والأبطال فكيف بهذه المرأة حتى أسلمته وأعطته هذا الكتاب. عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حاضر، فجاء الآن هذه الكتاب وهذا قدر وهذا إخبار علي. عمر رضي الله عنه أنبسط سيدنا وقال يا رسول الله لا حاضر مرني وأضرب عنقه، تحيي معه هاجر معه كان معه في بدر، لكن عمر أمام الحق لا تأخذه لومة لائم. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مجال العدل ويأتي المنكر وتأتي الميزة التي كانت في الحرب لا يبالغ صلى الله عليه وسلم، لكن نحن إذا وصلنا لإنسان مواقف جديدة ومواقف عظيمة ثم جاءت كلمة مزلة مسحنا ذلك. أما النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال ما يريد يا عمر لعل الله اطلع على أهل بدر وقال افعلوا أو اعملوا ما شئتم وقد غفرت لكم. النبي صلى الله عليه وسلم في مواقف كثيرة عاد إلى مكة فاتحا فسمع سعد بن عبادة رواية الخزرج بيده فيقول سعد اليوم يوم الملحمة، فيلتفت إليه ويقول لا يا سعد اليوم يوم المرحمة، اليوم يوم المرحمة. ثم يأتي ويقول تظنون أني باعل منكم يا من فعل بي الأفاعيل، يا من طردني، يا من آذاني، يا من هجر أصحابي، يا من حبسني الشعب، ما تظنون أني باعل منكم؟ قال أخ كريم وابن أخ كريم. قال اذهبوا وأنتم طلقاء لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم.
الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس ثم يأتي والله يحب المحسنين. تلك الآية التي سكبت الماء على أيدي العابدين وأراد لطمها فقالت والكاظمين الغيظ قال كظمت غيظي قالت والعافين عن الناس لأنهم موقوفون عند كتاب الله، لكن تتلى الآيات عندنا فالله أعلم بحالنا والله أعلم بقلوبنا. قال عفوت عنك، قالت وهي ترجو نجاة وترجو عظيم عفو، وقالت والله يحب المحسنين. قال اذهبي وقد عفوت عنك واو أنت فوق الخلاف. في موقف يعني أخبر به، والمواقف كثيرة، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته وهديه ومنهجه، وما أحال أن نتشرف وأن نخبر به أبناءنا وأسرنا حتى نسير على هديه ونتبع أثره ونفوز بما فاز به صحبه الكرام. يأتي معاوية رضي الله عنه وأرضاه ويكتب له عبد الله بن الزبير كتابا قال فيه إن عمالك قد غشوا مزرعتي، فإن لم تمنع ذلك والله لآتين إليك بجيش يكون نتاجه أصلا. ووصل الكتاب إلى معاوية رضي الله عنه وأرضاه فناوله إلى يزيد فقال ماذا تقول فيه؟ قال يا أمير المؤمنين نسير له جيشا أولا يكون في المدينة وآخره عندنا في بلاد الشام فيأتينا العصر، هذا الذي يصير. فقال ناولني القلم والورقة فكتب من معاوية ابن هند لأن قال من عبد الله بن الزبير بن حواري النبي صلى الله عليه وسلم وابن ذات النطاقين إلى معاوية ابن هند آخرة الأحباب. هذا كتاب عبد بن الزبير. فقال ابن معاوية ابن هند إلى عبد الله بن الزبير ابن حواري النبي صلى الله عليه وسلم وابن ذات النطاقين إلى وصلك كتابي فضم مزرعتي إلى مزرعتك، ولو كان عندي غيرها ما بخلت بها عيني. وركب دابة عبد الله بن الزبير وتوجه إلى بلاد الشام وقبل رأسها. رأيت العبد يا أخوان تأتينا كلمات، يأتينا بعض الغلط البسيط الذي لا يحتمل أن يزيد الناس في لعنة الله صباحا ومساء، لا يسلم بعضهم على بعض ويكفر بعضهم بعضا ويقطع بعضهم بعضا، لا يسلم الأرحام بسبب خلة. لكن كيف يتخيل الإنسان أنه ينادى على رؤوس الخلائق ويقال أين العالم؟ عفوت عنه. كم الإنسان عن أخيه، عن ابن عمه، عن ابن خاله، عن خاله، عن خالته، عن أخته، عن أخيه، عن جاره، عن مسلم. وهذه المواقف تمر علينا بالأيام والسنون مليئة، لأنه لم يحتمل تلك الغلطة وذلك الخطأ، وحضر الشيطان وكفر ما بينهما، ثم كان المآل إلى السجود وبعدها قصاص. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم. أنا أقول نتدرب على هذا الخلق، إنما العلم بالتعلم والعلم بالتعلم. نتدرب عليه كثير ونذكر الأبناء، نعفو عمن ظلمنا، نعفو عمن أخطأ علينا. يعني الآن تأتي وتسأل بعض الشباب في السجود فيقول والله بسبب أنه دخل عليه في الشارع بسيارته فما عفوت عنه وتلاحقت من مكان بعيد حتى وقع هذا الاغتصاب وحضر الشيطان وقتلته وأنا أنتظر الآن القصاص. علموا الأبناء، علموا الأولاد، يعني نتعلمها يراها ويراها في الأم ويراها في الكبير حتى يأتي ما هو جمال هذا الخلق
وأخرجنا إلى إقامة الحضارات، وأخرجنا إلى هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله بجوده وكرمه أن يجمعنا بهذه القلوب بالفردوس الأعلى من الجنة. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من العابدين للناس، ويجعلنا وإياكم من القائمين الخير، ويجعلنا وإياكم من المسلمين، ويجعلنا وإياكم ممن ينادى أمام الخلائق أين العابدون، ويجعلنا ممن تطالع فراقهم. فوالله ما أحوجنا وكلنا خطاؤون وأبناء خطاؤون وأيضا من خطأ صاحبنا كل يوم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم يا حي يا قيوم احضر معنا